هاتوا المغرب تاني. ثانية. الاماراتي راني نقول لك خطيك، هيا ها المغرب. اسكت. الاماراتي مسكين زلقوا فيه بثلاثه. مالك الاماراتي؟ غير ثلاثه، جابوا حقهم، حق تونس وحق الجزائر. مالك مخلوع؟ مالك مخلوع؟ تخلع ما والو اصاحبي. صح المغرب بزاف، هاو ثلاثة ثلاثة في ليلة، في مباراة واحدة. إذا ما سمعتش الإمارات شا قالت بعد الثلاثية، اسمع. ياسين انا حامل. أنا درت صراحة ونصف الإمارات شوية. المنتخب الإماراتي قوي جدا في تأدية النشيد الوطني. النشيد الوطني تاع الأرجنتين، تاع البرازيل، تاع الإمارات، تاع من غناوه. أنا ضحك لي المعلق، المباراة complet هو يقول المنتخب الإماراتي سيعود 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 للمطار. يحسن عونها تاني الاتحادية الاماراتية كره القدم، قال لك اللي قالها تخصص 11 طائره باش يولوا الارض الوطن، الارض الاوطان. روحوا للفيديو اللي فات تسمعوا شو قلت لكم على المغرب، غادي تربح الامارات في 90 دقيقه، اداء ونتيجة ومتعه. روح اسمع. mais كالاداء كالمتعه، متعونا اليوم، فرجونا فيهم. عبالك شغل المدرب فاهم التكتيك، كاين تبديلات مؤثرة وفي وقت مريقل، اللاعبين كاع داخلين جيعانين، ربحوهم اداء ومتعه وفرجه وكسلوهم. عوامهم نهضروا الصح، راهم في ال prime تاعهم في كاع les catégories. من بعد ندير عليها فيديو هذه. déjà رانا في ال prime تاعنا، رانا معاهم حنايا، راني مع المغرب انا حتى يدوها. خلينا من كاع اللاعبين تاع المغرب، نجبد لك غير حمد الله اسلام سليماني تاعهم، شتا كي داير اللعب، تاثير الوقت اللي دخل فيه والاداء اللي داره. فهم فهم، هنا تعرف بلي المغرب راهم فاهمين شام يديروا وراهم جايين باش يدوا البطوله، ما كزعف. معناتها اذا انت راك مع المغرب راك فرحان كيفي كيف فزعونا وبثلاثه، اداء ونتيجة ومتعه وفرجه. واذا ما راكش مع المغرب خويا، شبي نقول لك؟ مازالك مريض. ترقب الفيديو اللي مور هذا، اتهلا. ديروا abonner.